جاي. وين البطاطا؟ ولا نديلك البنانة؟ بعد النيكغو ريحتك خنزة. شن قال زنيلو هذا؟ شكله يدوي تزيري. شنو؟ كيف تشاني يدوي تزيري؟ قول يدوي عربي خما نلحمه مع ريسي. تمام تنقوله ما نعرفش ندوي تزيري خوي. الجاي بنقرصك. وخر يديك يا واحد النيجرو. سترك ربي اني ما نعرفش الا الشاب خالد. وانت عيونك تاكل شيم، قول لنا تجيب لنا الشاب مامي بال كيفها. نريد أحدا يتكلم الجزيرية. وين بانقة البنزين؟ يا مدلول يا مخنص. السيدة فطيم تتكلم 9 لغات ب5 أصوات، مدرسة رياضيات وشيخة مسجد. 100 حاجة، مازال تارزي بس وتبدي تنافسي ببيل جيتس. شرفني. حاجة فطيم يا ريت تسرعي في العملية. والله لا وش راك ولي نيجرو هاد المخنز ريحته كي ريحة النعاش تجميها المدلول. قال إنكم ارتكبتم خطأ كبير وشوهتم جماله، وقال أيضا. ماذا؟ حاجة فطيم يجب أن نعرف. السيارة مشرة حجر. قال إنك جماعة ملعقة. شني؟ جماعة ملعقة؟ قولي له قال لك يا ولد قرارة. احترم الحاجة. اوكي، بما ان صوتك زحفيت دراجي بتزيري نبيك تقولي له بنقتلوك وبنلوحوك ليشو في الطريق. قال لك هذا النيجيري على بالك الا ما تكلمتش دونكا باللي راي معيك. شنو قال؟ قولي ليه يا مخنز روح شري لي روحك سانسلك وبارفان ونقي روحك بيهم النيجرو. هل قال سانسلك تو؟ قال لك دوش بيه ودير معاه تريزيمي ليس بالغالي. ما قولي له انت امك تقول جايباتك في فوار يا معكرش. قرارة حتى انا زيه ونشبح في الدنيا بنص الرانتي. ايه معكرش ويشبح في الدنيا بنص الرانتي وما يفرز في شيء، حتى الغبرة ما تخشلاش. وسنتي سنة راجل، مش سنتك انت اللي تقول سنة حل وتسوق يا فرفور. شفتوا اللي يحكمني دا النيجرو وداك الشنوي اللي جدته كانت تخدم عندنا ريحتهم نفسها تعبيد خضر. إنه يقول عن هذا السيد أنه حفيد خدامتهم الفلبينية، وأن له رائحة تشبه رائحة البيض النيء. شني؟ حاجة قولي لي انت واحد با. علي خلينا انداد مع الحاجة. ماذا أقول له تحديدا؟ قولي لي انت مسخين يجيب كاش واحد بيف باف يرشهم. لا ده بيعطل. حاجة دوري وعدي مش حيعجبك المنظر. وين حاط بانقة البنزين يا ولد المعكرشة؟ هات التسعة علي، هات التسعة. تسمع فيه المخزن كيف يرندي؟ ها تير يا واحد الماصو. وين بانقة البنزين؟ وريني ايش عندك. شن قال حاجة؟ قال هي أطلق. يا ولد النيجيرية. علي المخزن يا مان. هو سامحني. ثالث مرة يتسلح منك المخزن في جيبك علي. اصحى معاي نق. طب بتقولي وين حاط بانقة البنزينة؟ إن المخزن معبي ومش خسر كم فرغت الرصاص في عقلك، فماليكش إلا تدوي يا مان. غادي نهضر. قال انتظروه. تاجورة البيفي سوق المزرعة عند حسن لحول. ماذا قال؟ بمنطقة تاجوراء البيفي سوق المزرعة عند حسن الأحول. مشكورة حاج. نوارة حاجة قايمة القدر. ما تدور شي يا حاج. بما انكم كملتوا الفيديو شرايكم نستغفروا في ال10 ثواني اللي فضلوا، والسلام عليكم.